La deuxième étape est comment analyser les reviews. Donc là, on va retourner à notre site. Là, on remarque que les review analysis, ça fait partie des services payants. Donc on va utiliser un autre outil très important, اسمه App Crawler. Voilà, هذا السيت نتاعنا. C'est un outil très puissant où il offre des services, des bons services. Donc هنا شنو نلقاو في السيت هذايا؟ نلقاو لي توب ابس، توب اندرويد ابس، نلقاهم باغ كاتيجوري، كيس اكسترا. بون فما اكثر من هكا بيان سور كاتيجوري. نلقاو فيتشرد اودينس، نلقاو هنا لي زابليكاسيون ريكوموندي، ونلقاو برشا ستاتستيك و بليزيور شيفر لهنا. on va chercher une application. On peut choisir est-ce que c'est Android ou iOS. Donc l'application اللي احنا باش نخدموا عليها on va dire Booking, donc hôtel, voilà. On va dire l'application de booking.com. علاش bien sûr خاطر لازم ديما application فيها برشا des reviews. Voilà. Donc l'application هذه booking.com voilà واخذة un très bon score 9.7. c'est excellent في الكاتيجوري نتاعها bien sûr. نلقاو هنا اللي فيها النمبر دو ريتينغ سي 737,000 ريفيو على ريتينغ. helps you. هنا نلقاو quelques mots clés: finding hotel, save money, travelers, frequent travelers. comment on va analyser les reviews؟ نهبطوا شوية نلقاو لهنا السيت هذا يعطينا une information très importante. En fait, السيت هذا يعطينا une analyse divisée en deux parties: la partie positive highlights et la partie négative ولا keep in mind اللي هي هذه. كيفاش خرج لنا لي زانفورماسيون هذوما ولا شكون اللي حط هذوما؟ اسكو هذوما سون دي ريفيو؟ وي en fait لهنا نلقاو هنا لي توب ميور ريفيو. il a analysé donc هنا عنده 700,000 ريفيو وخرج لنا هنا بالحق لا كريم دو لا كريم. معناها مثال هنا قالنا that's a good idea for holiday app. دونك ماهوش اعتباطيا معناها حط لنا الريفيو هذايا. دونك الريفيو هذايا اون ريمارك اللي فما دو تكست اون غرا holiday app. Gardez cette information. نتعادوا لهنا نلقاو هنا the best reservation application. هنا كلمة best reservation. donc هنا عنا holiday app c'est une application de vacances. وعنا هنا best reservation. عنا هنا best hotel app. عنا هنا travel companion. عنا هنا trip planner. وهذوما معناها ce sont des mots très très significatif بالنسبه للابليكاسيون تاعنا. معناها اذا كان انت تحطهم في الديسكريبسيون تاعك ديجا باش تربح ان تري غران نومبر دو ترافيك ولا دوتيليزاتور. كيفاه الاناليزي؟ اون فيت سي سامبل. فما ان الغوريثم لهنا جينيرالمون يستعملوا دي الغوريثم بور اناليزي تو سكي تكست. ياخذوا التكست الكل ويطلعوا لو ماكسيموم ولا لو نومبر دو ريفيو اللي تتعاود فيهم نفس الفراز. دونك انا ما عادش نحكيو على كلمه، نحكيو على فريز ولا ان مو كومبوزي ولا اون فراز. ولا كيما هذه مثلا نحسبوها جمله، هذه تعاود قداش مره. دونك اكثر كلمه ولا فراز تعاودت في لي ريفيو الكل، في لي ريفيو بيان سور بوزيتيف، هي كلمه هوليدي اب هنا بار اوردر. دونك في السيت الاخر اذا كان جا عندنا كونت بايون يعطيك ميم هنا قدام دونك ديسكريبتور قداش من مره تعاود. يقول لك راهي كلمه هوليدي اب تعاود مثال 100 مرة في لي ريفيو الكل. معناها شنو؟ العباد اللي عجبتهم الابليكاسيون عجبتهم على خاطرها فيها ولا elle permet معناها c'est une bonne idée pour les holidays، والا على خاطرها عندها best reservation. داكور؟ معناها هذوما فريمون شنو خموا لو ماكسيموم دوتيليزاتور تريي حسب الاوردر هذا اللي تشوفوا فيه، اي يعطيك اون غرا بالضبط شنو انت تستعمل. لا تستعمل كلمة فور، لا تستعمل ايديا، لا تستعمل جود، لا حتى شيء. تستعمل هوليدي اب، تستعمل بيست ريزرفيشن، ميم ذو ما حسبهاش. داكور؟
il peut éliminer bien sûr tout ce qui est modulisant, etc. Ben, travel companion, travel booking, money saving, très important donc time saver كيف road trip for frequent travelers. ben لهنا شنو احنا باش نعملو لهنا سهل ياسر دونك تنجم انت تحل ان فيشي اكسل باغ اكزومبل اي tu gardes à part ces mots ces phrases هذوما باش من بعد تستعملهم وين تستعملهم في الديسكريبسيون نتاع الابليكاسيون وتنجم حتى تستعمل واحدة منهم كيما مثال هوليدي اب في التيتر نتاع الابليكاسيون نتاعك تحطها كيلكو بار في التيتر نتاع الابليكاسيون دونك لهنا باغ اكزومبل بوكينغ سيت اسمه booking.com malgré ça l'application نلقى اسمها booking.com mais il n'a pas gaspillé l'espace اللي عطاه له جوجل هنا il a utilisé quand même زاد كلمة هوتيل زاد كلمة reservations bon هما ils ont analysé les hôtels reservation هما les plus importantes mots اللي نجمو نحطوهم خاطر كلمة بوكينغ بوكينغ وي عندها السونس نتاعها مي كوميم حتى العباد يلوجوا جينيرالمون كلمة هوتيل يلجموا ريزرفيشن مالغري اللي لو سونس دو مو بوكينغ سي ريزرفيشن ان فان كونت داكور فوالا تري بيان دونك في الكيب اي مايند ولا في لي بوين نيجاتيف بون جينيرالمون ماناش باش نستعملوهم مي جوست ا تيتر انديكاتيف هنا قالك بروبليم دو كونيكسيون انترنت بيان سور كلمة انترنت كونكشن تعاود برشا مرات في اللي ريفيو نيجاتيف مثال داكا دونك هما اختاروا احسن واحدة فيهم اللي هي هذه انترنت كونكشن بروبلم وين ات actually does work فوالا هذه ما فيهاش مو كلي وهذه فيها كريديت كارد دونك هذا ما يهموناش برشا يهمونا البارتي هذه دونك بور شاك ابليكاسيون ملي عندكم اللي تحبوا تنجحوها لازم بعد ما تصير الفاز نتاع الشوا دي كومبيتيتور تاخذ الكومبيتيتور نتاعك الكونكورون نتاعك كيما هذا باغ اكزومبل وتو اناليز شنو قالوا عليه العباد شنو علاش العباد عجبتهم الابليكاسيون هذه داكا فوالا بيان سور تلقاو هنا يعطيك دي مو كلي اخرين يعطيك لهنا دي ريشيرش معناها ريليتد سيرشز يعطيك بوكينج اب فلايت سيرش هوليدي اب ولا لهنا هوليدي اب نلقاوها زاد لهنا اوفلاين ماب زاد كيف سي شوز معناها دوموندي اوبجيكتيف اودينس فامي families donc frequent flyers tourist business travelers bien sûr هذم الكل تنجم انت تستعملهم تنجم معناها تعمل ديسكريبسيون لابليكاسيون تقول l'application تاعي راهي ديستيني pour les familles pour les flyers ولا les frequent flyers pour les touristes pour les business travelers etc خاطر فما عباد معناها احنا ما نجموش نتوقعوا العباد شنو يلوجوا اما نجموا نقربوا معناها للماجوريتي نتاعهم شنو يلوجوا داكور avec les outils هذوما feature شنو فيها deals companion time saver last minute deals real time etc لهنا من بعد نلقاو discover more like هذه نلقاو معنا d'autres compétiteurs soi-disant d'autres applications اللي في نفس الكاتيجوري دونك يكوروا في نفس التيران باهي تري بيان عندنا فونكسيوناليتي نجمو زادا نشوفوها قبل ما نخرجو من السيت هذا اللي هي كومبير دونك تو كليك كومبير ديريكتومون هنا يعطيك اللي شفناها من الوطا الكل دونك لي زابليكاسيون لي كونكورونت يعطيك كومباريزون بيناتهم الكل افيك ان تري بون تابلو تري بيان في فيه يعطيك البري دي زابليكاسيون هنا ريمارك كلهم غراتويت الريتينغ نتاعهم داكور دونك ديجا احنا اللي شفناها هي احسن واحده 9.7 فما 9 فما 9.1 دونك لي ريفيو نومبر دو ريفيو كيف فوالا من بعد لهنا يعطيك بار فوالا دونك بار تيب اي كاتيجوري اي اوبجيكتيف اكزامبل ترافل بوكينغ دونك شنو هي اكثر ابليكاسيون حسب الريفيو نتاعها جات كلمه ترافل بوكينغ والعباد فرحانين بها هي هذه ومعاها هذه كاياك فلايتس ومعاها هذه داكور هذه بار اكزومبل اش معناها هذا معناها ذكرت كلمه ترافل بوكينغ مي عطاوها 2 زيتوال بار اكزومبل ولا 3 زيتوال هكا هذه الابليكاسيون هذه سكاي سكانر مالغري اللي معروفه برشا الابليكاسيون هذه ترافل بوكينغ تعاودت برشا مرات اما افيك ان ريتينغ ايتوال هكا بار اكزومبل معناها ان ريتينغ تري فيبل داكا معناها العباد ديزون ما عجبتهمش
الترافل بوكينغ في هذه وعجبتهم برشا الترافل بوكينغ في هذه. داكور سي بور كومباري. اوبجيكتيف كيف فايندينغ بليسز لان بيان سور هو يقسم لنا لي كاتيجوري هذوما وهذوما الكل سون دي مو كلي. باي تيكت انا هي احسن واحده هذه. كاياك ولا كاياك ديجا عندها دي بون ريزولتا. Voilà, strongly recommended, does not job, etc. Ben, très bien. Donc, est-ce que c'est هذا الوحيد اللي يعمل الحكاية هذه؟ Bien sûr لا. وهنا bon عملنا اجتهاد باش لقينا معنا les meilleurs sites, mais vous pouvez bien sûr trouver d'autres sites. Tout simplement على جوجل تنجموا تكتبوا disons review analysis Google Play ولا Android et vous cherchez معنا des résultats des outils معنا du genre كما اللي شفناهم. par exemple donc لهنا نلقاو السيت هذا اسمه AppFollow وفما واحد اخرين bien sûr vous pouvez معنا découvrir تنجموا حتى تلقاو des outils يعطيوك اكثر des résultats من اللي شفناهم هذوما. exemple نوريكم السيت هذايا appfollow.io. دونك هذايا الحاجه الباهيه فيه يعطيك une période gratuite هكاهو مي à 100% معناها يعطيك tous les services في 15 jours 15 jours هكاهو مي تشوف كل شيء. بون بيان سور احنا نجمو معناها نعملوا معناها 2 ولا 3 كونت ونشوفوا وقت اللي نستحقوا دونك نعملوا انسكريبسيون ونشوفوا. دونك لهنا كريا ان كونت ديريكتومون تصنع كونت سينون تعمل سيدونتيفيي. فوالا دونك لهنا انا جو مسوي كونيكتي في الكونت هذايا. الكونت هذايا فيد مازال فيد باش نوريكم بشويه بشويه كيفاش نجمو نخدمو بيه. هنا شنو تنجم تزيد دي تيم ممبر معناها ينجمو بليزيور بيرسون ils partagent les mêmes informations. مثال اذا كان انتم باغ جروب والا اون سوسيتي ولا ستارت اب صغيره تنجموا vous partagez les analyses وهنا تلقاو لي زوتي اسو دونك disponible تنشوفوهم. دونك اول حاجه on doit ajouter des applications. لهنا البرانسيب يقول لك حط لي ابليكاسيون ولا زوز ولا ثلاثه ناس عليهم يعمل تراكينغ عليهم et on va voir les reviews نتاعهم les mots clés نتاعهم l'historique نتاعهم الكل on va les comparer etc. voilà donc add new app app store هنا يعطيك les tendances نتاع اخر عباد شنو لوجو. جوجل بلاي ولا ويندوز ستور. بون ويندوز ستور ما عادش نحكيو عليه. دونك جوجل بلاي نجمو بوكينغ زاد كيف نجمو نحطو بوكينغ كوم مو كلي يونايتد ستيتس. فوالا 49 ريزولتا ديجا. لو بروميير ريزولتا هو booking.com. اكسبيديا زادا فوالا دونك نجمو نزيدو هادي نزيدو اكسبيديا وين مشى. دونك نزيدو اون اوتر ابليكاسيون كوميم بوكينغ. دونك نزيدو اكسبيديا. نجمو نزيدو Airbnb bon pour les réservations. Voilà 3 applications. L'année l'outil il est très puissant. Donc Slack je sais pas quand donc تعرفوا Slack l'outil Slack on peut intégrer معناها l'application هذه AppFollow في l'outil Slack directement. معناها تبدا Slack c'est un outil de travail معناها collaboratif de partage généralement d'informations ou de gestion de projet. Donc هذا automatiquement intégrer les résultats في Slack. Ben احنا qu'est-ce qu'on va faire après donc apps كي نرجعوا الابس نلقاو لي زابليكاسيون اللي قاعدين نتبعوا فيهم احنا نجمو نزيدو بليزيور ابليكاسيون. يعطينا ديجا لهنا قاعد ياناليزي يعطينا نومبر دو ريفيو. مثال هنا سي بون عطانا 4600 ريفيو و نو سوم على فيرسيون 10 من الابليكاسيون هذه. دونك نستناو شويه ولا on va actualiser la page. bon مازالو يلوجو. ben c'est pas un problème نتعداو نشوفو ريفيو. chargement voilà. لهنا عنده زادا une autre façon معناها pour analyser les choses. يعطينا هنا les meilleurs reviews. donc يعطينا هنا مثل كومنتير هذايا easy to use and very complete with everything etc. نجمو نشوفو معناها d'autres reviews.
bon يعطينا الباهين والخايبين جو سي با هنا فوالا هنا سي بار اوردر récent معناها chronologique نجمو نقولو اون فلتر بار بوزيتيف دونك يعطينا كان البوزيتيف et on analyse on peut faire معناها إذا كان مثال عطانا بالانجلي نحبو نشوفها بالفرنسي دونك translate يستعمل لنا جوجل directement يعطينا الريزلtat je peux partager معناها toutes ces informations on peut exporter معناها les reviews الكل pour l'analyser en mode offline par exemple ولا pour envoyer à quelqu'un d'autre فما les graphes هذوما يعطونا des informations زادا دونك لهنا الريتينغ 5 étoiles je remarque اللي le 11 سبتمبر عطاتنا 130 ريفيو عطاهم 5 étoiles بون سي بيزار نشوفو بيك معناها صارت لهنا فما بيك اخرى صغيره لهنا 54 عطاو كذا كذا دونك peut-être c'est une application de voyage donc peut-être نهار هذاك il y a eu donc plusieurs voyages ولا حاجه هكا فوالا داكور باغ كونطخ لهنا مثال نلقاو حتى ريفيو 0 سبتمبر داكور دونك سا ديبون بالطبيعه اذا كان فما اعياد اذا كان فما فوالا مثال هنا لو 7 سبتمبر بوتيتر الاعصار معناها اللي ضرب امريكا دونك لهنا ما فما حتى ريفيو حتى حد لا استعمل الابليكاسيون بون سي نورمال داكور بوتيتر لهنا البيك صارت اللي فما مطارات معناها عاودت خدمت ولا حاجه هكا بيان سور الاناليز راهي سي تان دومين سي تو تان دومين فما عباد معناها دي سبيسياليست في الامور هذيا وفي الاب جروث وفي الهاكينج جروث où ils peuvent analyser même les aspects politiques, les aspects sociaux, les événements marquants, كل شيء هذا يدخل في الريتينغ نتاع les applications. D'accord معناها إذا كانت الابليكاسيون نتاعك اللي donc saisonnière ou elle liée dépendante d'un événement par exemple تعمل l'application نتاع Saint-Valentin par exemple donc certainement لازم تخدم انت برشا خدمه قبل باش كي يجي الوقت سان فالونتان الابليكاسيون نتاعك تطلع تولي من الوالا كي يوفى سان فالونتان انت وقتها نورمالمون ما عادش تلعب الابليكاسيون نتاعك حتى لين دونك العام الجاي معناها سون ابليكاسيون من العام العام في بيريود صغيره فما سو جونغ دابليكاسيون اما كوميم لازمها خدمه باش تطلع في الريتينغ فما دي زابليكاسيون اللي على طول اللي فيهم دونك كونكورونس كبيره فوالا on peut هنا filtrer bien sûr les applications تاعنا keywords par exemple keywords هنا قالك انت لازمك تزيد لي مو كلي باش نزيدو quelques mots clés on va dire le mot clé hôtel نكتب minuscule hôtel réservation donc quoi d'autre voyage la trip donc de préférence en l'anglais bien sûr on cherche خليو les États-Unis فوالا لهنا قالك نجم تزيد 100 مو كلي في الكونت نتاعك في الكونت الكل داكوغ لي مو كلي هذوما احنا نزيدوهم ومن بعد اون اناليز سولون لي مو كلي هذوما وين ظهروا اكثر شنو هما لي زابليكاسيون اللي خادمين عليهم اكسيتيرا فوالا sauvegarder et fermer دونك هنا مثال عطانا حسب شنو هما لي زابليكاسيون نتاعنا قالنا اوتيل لو مو كلي اوتيل راهو عطاك بروميير ريزولتا لو سيت بوكينغ ولا لابليكاسيون بوكينغ عطاتنا en deuxième résultat Expedia etc. نجمو نزيدو بليزيور تراكت ابليكيشن هنا مثال اذا كان هذوما ثلاثه هما اهم لي مو كلي جو مارك لي بوكينغ ديجا عندها دو داكور هذه عندها كعبه برك وعندها زوز في الثاني معناها بين الثاني بين بروميير دوزيام بوزيسيون نلقى اكسبيديا احسن اذا كان نحكي على بروميير بوزيسيون نلقى البوكينغ خير داكور فوالا دونك كوا دوطخ نجمو نلقاو تري اكسيتيرا تايم لاين مثال هذايا جو بونس ارتيكل هيستوريك نتاع لي ميز ا جور فوالا لي ميز ا جور نتاع لابليكاسيون وهنا يعطيك انفير شنو هما لي موديفيكاسيون و لي سوبريسيون معناها هذا
هنا ils ont supprimé هذه معلش je sais pas. دونك بالطبيعة هذا سي لازم واحد يدخل برشا اون ديتاي باش كي يتبع بالحق ابليكاسيون ناجحة كيما ار بي ام بي يتبعها على لتر il peut معناها déduire معناها des disons des décisions هما خذاهم à un certain moment pour améliorer معناها الكومبورتمون نتاعها. فوالا زادوا تصاور نقصوا تصاور number of downloads هذيا كانت 5 مليون سوبريميوها وردوها قداش 10 مليون فوالا داكور 100 مليون كانت 50 ولات 100 مليون فوالا. بون برشا حاجات نجمو دونك توسعوا بالكم بالكدا في هذوما سي تري امبورطون. دونك هذايا بالحق سي الكلي باش تنجح لابليكاسيون تاعك. مش il suffit ديفلوبي لابليكاسيون لو ديفلوبمون دو لابليكاسيون خدمة الديفلوبمون الكل وقتاش توفى نهار البوبليكاسيون على ستور هبط على ستور ديفلوبمون يوفى على روحه تبدا الخدمة الاوبتيميزاسيون على ستور اللي قاعدين كان معناها نشوفوا فيها. الخدمة هذه تبدا من نهار البوبليكاسيون جوسكا معناها لانفيني ولا الفان دو سيكل دو في دو فوتر ابليكاسيون. داكوغ خدمة انورم تصير لهنا والخدمة هذه الي كوتيديان كل يوم تحاولوا معناها لو ماكسيموم كل مدة تكون عندكم ايدي شنو صاير في المارشي باش تعاود تكلاسي الابليكاسيون تاعك. عملت ابليكاسيون نجحت ما تنساها تعاود تطيح في المارشي تطيح ويطلعوا دوطخ ابليكاسيون. دونك لازم ديما تفيق الابليكاسيون وتحسن لها في الديسكريبسيون وكل شيء. فوالا كومبير كيف يعطينا دونك comparaison بين les applications اللي عندنا plusieurs catégories in app purchase ما فيهمش ثلاثة. voilà donc نشوفوا هذوما les badge size value etc bon les ordonnées. voilà donc لهنا كونوا كمان البارتي نتاع الاناليز دي ريفيو. دونك هذايا البرينسيبال نتاعنا هي اللي نتاع الريفيو كيما اللي شفناه من هنا كيما سورتو اللي شفناه في الاب كراول. داكور دونك ما تنساوش السيت اب كراولر et vous cherchez une application par exemple disons hôpital ou disons docteur on va dire docteur هذوما des jeux donc مش بشوفوا جو بشوفوا ابليكاسيون نتاع médecine. donc on va dire médecine non ملقاش نجم نقولوا drugs puisque بالانجلي. voilà medscape شوفوا واحدة ريتينغ متاعها باهي هادي شني need work on speed نجربوا هذه. فوالا ابليكاسيون تاع اطباء فيها ديزون دراغز فيها ديز اناليز دو سونتي اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هذه باش تعمل ابليكاسيون نتاع سونتي كيف تجيب دي انفورماسيون بوتيتر تنجم تكون حتى ابليكاسيون معنا ستاتيك هذه فيها دي انفورماسيون فيها كالكول فيها دي اناليز حاجات سامبل. دونك لهنا هذا اللي كنا نحكيو عليه médical resource c'est un mot clé très important. Et bien sûr نعملو طلع donc 44,000 rating c'est très bien. donc certainement هذوما دي mots clés ولا des phrases très importantes. voilà donc هذا هو البارتي analyse des reviews et on va voir la partie suivante dans la vidéo suivante. merci.